سلام عسلامة، شنو احوالكم البنات؟ لاباس عليكم؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بخير ونعمه وانتم بتفرجوا فيا. ان شاء الله عيدكم مبروك، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. هذا فيديو بتاع ثالث نهار عيد. اللي اول مرة يشوف قناتي ما ينساش باش يشترك، واللي ما تنسونيش في اللايكات وكومنتات. وينكم يا ودي؟ يهديكم ربي، اللي يشوف قناتي ما تنسوش تعملوا لي like. راهو ماهوش بالفلوس ال like يا ودي، فرحونا، راهو عيد، رانا نحبوا نفرحوا، رانا نخدموا، رانا معناها ما يسالش. والله يبارك لكم، الله يستركم. اللي تشوف قناتي، اللي تتفرج moi شوية على الفيديو، ما يسالش، راكم تشجعوا فينا، راكم تشجعونا باش نستمروا. راهو اذا ما تعملوليش ال like ولا ما تشتركوش، رانا معش واحد ما عادش يحب يهبط ولا يولي معناها هيك رزينه انه باش يخدم وما يلقاش تفاعل. الله يبارك لكم ان شاء الله. اللي يشوف قناتي ويشترك واللي يعمل لي like، الله يبارك له، الله يرحم والديه والله يستره. جيتكم في فيديو ثالث نهار متاع عيد، روتينات، رجعنا للروتينات. يا محلاه رمضان من كان تعدى فيسع فيسع، لف لف ما حسيناش بيه، مشي بايامات السمحة، بقرانه، بدينا، بصلاطه، بعباته. رجعنا تو رزينا شوية الرجعة هيك متاع الروتينات وكل شيء. يا ربي تسهلنا وتعاوننا. هيك عارفين الرجعة تولي زي صعيبة شوي، زي رزينه هكايا، اما مواهنا ان شاء الله نرجعوا بشوي بشوية، وان شاء الله باذن الله احنا باش واحد يشيع رمضان اكيد كما شهر شوال هذا الناس كلها تصيم فيه معناها. واما باش نبدو ان شاء الله الروتينات وكل شيء. هذه الروتينات متاع كما قلت لكم هذا ثالث نهار. انا رجعت معناها الواحد قداش ليه عيد ويخرج وكل شيء، رجعنا نلموا في الدويره وننظموا وديروا خاطر صبحين غدويكا يقروا. هكا ويلزم تنظيفه ويلزم تنظيمه بحكم انه كما قلت عيد وكل شيء. مشينا نعيدوا، خرجنا ما لهناش بالتنظيف وكل شيء. ان شاء الله يا ربي يعاوننا ويعاون جميع المؤمنين والمؤمنات. هذاك الدبشات كانوا فوق الحبل باش والله متاع تبدلتهم تاع العيد، معناها غسلتهم في الليل على اساس ان كهو صغيرات ما شاء الله. والطقس شفتوه كيفاش جي معناها زطات وكل شيء، ما قعدوش نضاف، حطيت غسلتهم معناها تمصمصه هيك فوحتهم. مانيش ملبستهم ان شاء الله اليوم. ان شاء الله عندنا لما مع حمواتي باش يجوا مع درجتهم، فما معناها مانيش ملبستهم باش العيد، اصلا هم مشوا عيدوا على عماتهم، اما هم عماتهم باش يجوا. هذاك هو قلت نعمل لم الدار فيسع هيك وننظمها، خاطر مانيش باش نمشي لدار عمي معناها. دار عمي معناها حدا دار سلفي، مش باش يجوا بحذانا، يجوا في الدار الكبيرة هيك وكل شيء، نتلموا حدا دار سلفي. هكا هني سي لميت الدبشات طبقتهم وعملت لها تفريحه وكل شيء، قلت خليني نمسحها هذيك الوصية نقعدوا فيها ونحط فيها نتعشوا فيها زاده في رمضان. اول مرة تشوفوها هذه البلاصة، ما معناها ما صورت، ديما نصور لكم في الصاله منا والوسطيه بيت القعاد، اما هذيك ما نصورش فيها، اول مرة نصورها. فما canapé عليتكم اليسار يقعدوا فيها فميكا قبل الكوجينه هي. علاش نستسهلها؟ نحط فميكا، نحط في طاولة صغيرة لوطه معناها يفطروا عليها فطور الصباح كما كنتوا تشوفوا فطور الصباح، وما نفطروش في الكوجينه معناها اللي على الباب على يدك اليمين هذاك. ايون تو نمسح فميكا هذيك الكوجينه، ومنا انا عامله canapé نقعدوا عليها ويفطروا فميكا باش حتى كان توسخت ولا حاجة هنا فيسع فيسع ساهل معناها. وهذاك هو ننظف هنا تنظيفه فيسع فيسع. فطروا فطور الصباح خرجوا هما تو. والله رحمة كي يولوا واحد بحذاه دار عمهم وكل شيء، وعندنا معناه كي يولوا في حومة ناس كل فيها عارفين فيها دراري عمهم وكل شيء، نجموا يلعبوا الصغيرات هكا وفطروا وخرجوا يلعبوا. وانا هني قلت نستغل فرصة نعمل لها مسحة تنظيفها، وانا جي واحد منهم قعدت غادي مخليتاش يخش. هكا هو. كما قلت لكم بالله اللي وصل لي هنا ما ينساش يعمل لي like و commentaire باش يفرحني. والله باش تكبر القناة معاكم وبيكم هيك. الواحد الانسان يخدم وكل شيء ويهبط فيديوهات والله انا اللي يعرفوا اللي عندهم قنوات وكل شيء كيفاش معناها تاخذ وقت باش تقعدي شاده تصوري، مش كيما واحد يخدم على راحته كل شيء، مش كيما يصور كل شيء. يلزمني اني باش نصور نلبس لبسه خاصة، معناها ما نجمش نهبط في سروال ولا جوكين، يلزمني لبسه خاصة بالتصوير وكل شيء. وما يسالش على خاطركم هكايا كل شيء يهون، وان شاء الله ربي يبارك لكم ويستركم. وهذاك هو. هني قلت خليني نجبدها بال raclette ونمسحها مسحه بالكدي هذاك، وخلي خرجت البرا زاد مسحت. عندي مدخل الحوش طويل معناها في حذا 5 متر. مسحت توكا من هني، وبعتلي خليت بعتلي سيقتها وحدة هذاك، ما خرجتش صورت معاكم. والله واسعة الدار معناها كبيرة هيك، يحب لها وقت للمسحان وكل شيء. هكا هو، انا مسحت كاكا وان شاء الله، وحطيت فطوري طيب. ركبت لوبيا بالهرقمة، اليوم راجلي حب لوبيا بالهرقمة. هكا هو، سهلة ما هي، تحطيها تتركب وبعتالي سهلة اللوبيا مش صعيبة، معناها أسهل شيء اللوبيا والمرقة والمصلي، معناها تحطيهم وتمشي، معناها ما تقعدش واقفة عليهم. هكا هو، هني عملت مسحة. هكا هو، هكا هو، نظفتها فوحتها محلاها، معناها الريحة تولي فاحة ونظافة هكايا وكل شيء. اما الصغار ما يخلوهاش معناها هكا، وتنظف وتراقل والحمد لله ربي يهديهم. وكا هو، هكا هو، والله خلى علينا بلاصة رمضان، معناها واحد رزينة هيك، كيفاش باش يرجعوا الصغيرات يقروا، باش يرجع معناها نرجعوا روتيناتنا كيما كنا، فطور وغدي وعشي، معناها يا محلاه والله، يا محلاه رمضان ومحلى نفحاته ومحلى. والله عنده بصراحة ايامات مش عادية في رمضان، بصراحة تعدى لف لف ما حسيناش اصل، والله لا حسينا. عام السنة رمضان مشي فيسع فيسع بصراحة، والحمد لله يا رب، ان شاء الله يتقبل منا ومنكم جميع الاعمال والاعمال الصالحة يا ربي. والحمد لله يا ربي، الحمد لله. هكا هو، هني جيت نفرش فيها، هكا هو نفرشها، وهذايا مسحتها ورجلتها، وعلى الاقل نعمل هني كليم فيسع فيسع ما يتنح، فيسع ما يتغسل. ساهل معناه، والله نحاول هكا حد ما نحاول باش الصغيرات ما يطيحوش عليه النعمة وكل شيء، اما كيما تعرفوا الصغيرات ما يخلوش معناه، وربي يهديهم. وكهو، هكا هكا هنيها، وانا الحمد لله الواحد يولي عنده وسع وين يقعد وين يلعبوا، هيك الفايدة. المهم هكا هو، أنا هني عندي البرة منشر وعندي مدخل، معناها عندي وسع حتى البرة، اما هاكا هكا هو. هني باش نحضر ان شاء الله باش نهز معايا. نحط الطواولة ونحط كل شيء. هذاك هو. كملت معناها وحدي كمل، وغسلت معيناتي وغسلت كل شيء. ومعناها رجلت كل شيء، معناها حطيت فطيري ونظمت دنيتي. وهذيك بنوتي انا تلعب، كانت قاعدة فوق ال canapé. هني والله نحاوم على حكة البخور، ما ندريش وين حطاها الذراري. هنا باش لقيتها حطيناها من هني. هكا وحطيت مبخر، معناها نفوح الحوش، يجيش حد معناها يجيش يعيد علينا حد، ولا يجوش حمواتي يعيدوا عليا، واحد يخلي دويرته نظيفة وكل شيء. كان قصدو بحذايا وانا كان ما قصدوش انا نمشي يعني غاديك، وهما ديما معناها يمشوا للدار الكبيره، ما يجوش معناها حدا هذا الاولاد الصغار. نقول حني راجلي صغير والاخرين صغار، ديما نمشوا حدا الكبير. حني من قبل من اللي عمتي حيه ديما نتلموا في الدار الكبيرة نقول. هكا هو، هكا هو، انا هني كملت و انا هني حبيت نوريكم كملتها. هذيك هني بيت القعاد، وغاديك حتى هيك يسمها نكتشفوا فيهم الصغيرات. هني هذه اللوبيا، حبيت نوريكم فطورنا، طيبت لوبيا بالهرقمة. هكا هو، هو انا قريب تطيب presque هي ولا طابت هكا، وحطيتها طيب. قلت خليني نوريكم كيفاش باش نحط لهم. هكا هو، انا طابت المحلة عندي، هم الصغيرات عندي كسكسي، حطيت لهم كسكسي، وثم. شكون اللي يجي يقول اعطيني ناكل يا امي، فما شكون يستنى بابا. معناه يعني الفطور مع الساعتين هكاكا، كهو صلى وجي، كان كهو تصير الساعتين صلى وجي ويمشي على مهله وقعد ويرتاح. هكا هو اش باش يرجعنا لل rythme اللي كنا فيه معناها قبل. ديما الرجعة رزينة بعد رمضان، معناه حتى الماكلة حتى كل شيء مش كما في الصيام كل شيء وجبة واحدة. تو ال rythme نرجع بشوي بشوي، مش هكا الماكلة بالقدي، والله ما ياكلوش بالقدي، معناه شوي شوي ينقشوا. معناه انا اليوم باش قالي طيبينا شوي لوبي هكا اشتهاها. المحلة هو ما يتشرطش مسكين، اللي يقول لي اللي يجيك هو معي يقول لي الاسهل ليك طيبيهولنا، معناه اللي ما يقلقكش وكهو. كهو قلت له شنو طيب؟ قال لي طيبي حتى لوبيا. طيبت لوبيا، عندي هرقمة من رمضان موجودة عندي، ولا الخبز هنا كان اليوم لقينا، باقي الايامات الاخرى ما لقيناش والله، كان بالسيف لقيناش خبزة ولا زوز، معناه فماش. هذاك عندي شوية كسكسي سخنته واني حطيت كهوش، والحمد لله، اللهم دمها نعمة وحفظها. سلامة، شنو احوالكم البنات؟ لاباس عليكم؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بخير ونعمة. يلا اليوم باش نهزكم معايا، عندي ماشية حدا دار سلفي، لمتنا نتاع دار راجلي. ان شاء الله باش نهزكم معايا، باش نحضر ريحة حلو نهزها معايا. ان شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو، نال استحسانكم، وما تنسونيش في ال like وال commentaire، وان شاء الله يا ربي يعجبكم. ويلا باش نهزكم معايا اليوم ان شاء الله، اني باش نحضر ريحه حلو. بدلت حوايجي، اكيد واحد يلزم كل واحد يهز حوايجه معاه، مش باش يمشي ايده فاضيه، حكم صغيراتنا وكل شيء. انا نهز كل واحد ايش يكتب، معناها على الاقل حتى سخانه حلو حكاية وكل شيء باش ياكلوا الصغيرات ونتلموا نعملوا قعدة سمحه وكل شيء. ان شاء الله يا ربي يعجبكم وينال استحسانكم. هذا ابسط شيء معناه الواحد يعمله انه يهز معاه. ما نتلموش في دارنا حني، اكيد واحد يتلم كان في الدار الكبيرة، دار خو الكبير ولا دار العم، بحكم ان دار عمي مسكره عرسوا كل اولادها وكل شيء. نتلموا في دار سلفي الكبير، بحكم هو قريبة بحذا دار أمهم وكل شيء، نولوا نتلموا فميكا والدنيا واسعة وين الدرجاحة وكل شيء، نتلموا فميكا الكلنا باش ترفعنا، معناها ما نجموش نتلموا في الديار المسكرة هكايا وكل شيء. وإن شاء الله ديما ملمومين يا ربي. هذايا هيك هز صحين هكايا معايا ونهز معاه مكتب، معناها الواحد يشارك بأي حاجة وكهو. ان شاء الله ديما ملمومين، وان شاء الله ديما معيدين، وان شاء الله كل عام وحنا حيين بخير، وان شاء الله ديما قلوبنا مليانة بالمحبة وصله الرحم، وهذه كلها على خاطر صغيراتنا وكل شيء، باش كي يكبروا يلقوا فما محبة بين صغيراتنا، يلقوا لمه بين العمات والخالات وكل شيء، باي للمالي وباي المالي الام وباي المالي الراجل، باش واحد يولي عندهم عيد. معناه والله كي يتلموا عماتهم درارينا يولوا فرحانين مش عادي. معناه ان شاء الله ربي يلم الشمل جميع الأمة الإسلامية أجمعين يا ربي. وهي تو نهزكم معايا تنوريكم شنو لبست ونهزكم معايا، ان شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو. هاي هذا شو لبست، عندي جلباب، اكيد ما دامني حذا دار عمي مانيش باش نلبس حاجة، معناها جلباب واسع. هذا يعني هكا تو نهز ما يلزمني ونمشي، وان شاء الله تو كيف تولي القعدة بالقدين نصور لكم وتشوفوا، ان شاء الله يا ربي يعجبكم نال استحسانكم. تنسونيش في ال like وكومنتاراتكم، واللي اول مرة يشوف قناتي ما ينساش باش يشترك في القناة، ويرحم والديكم والله يبارك لكم، والى اللقاء. سي صحن الحلو، هذه دبيبسة العصير، وين باش نهزكم معايا نمشوا. هاي صحيتي اللي تحب تصور، هاي صحيتي مروه، صحيتي هيك بنت سلفي ريتوها وين عندهاش واحد. كيفاش معناها؟ واحد قال لي. فماش واحد على الطايرة. مش واحد على الطاير، قالت لي. والله حتى انت هيا هيا، وين وين ولد سلفي؟ وانا مخطوب. ايه، لا لا، ما صورتكش سميرة، مخطوبة. سي سميرة سي حاصلة انا. ايه. تصوري. هاي هني هاونت. انت ماكش ضرا. مسكو كان هيك. اي قوي يساعدك. باش هو هذا لما ينظم. لا، هذو بريحه لو شي هذا بس جاب لي الخبز، المراه جابت لي البريحه. بس انا قلت مشان الجزمه الميت. لا سمعناها.